بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فحياكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الأمسية الرمضانية نلتقيكم للحديث عن منهج في القرآن الكريم يعالج فيه ظاهرة الإصلاح. فالإصلاح في القرآن الكريم يقوم على خطوات مدروسة حتى يحقق المقصد منه. ولو تتبعنا القرآن الكريم في حديثه عن الإصلاح وما يشتق من هذه اللفظة من صالح، مصلح، مصلحون، صالحون، فنجد قد جاءت بعض الآيات تتحدث عن 3 خطوات للإصلاح. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. هذه الآية وهناك أخواتها من الآيات: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى، وتتحدث عن 3 خطوات ومراحل للإصلاح. الخطوة الأولى هي التوبة، وهذه ظاهرة نجدها في شهر رمضان، في بداية شهر رمضان وقبل شهر رمضان. الكثير يتوب ممن قصر في حق الله سبحانه وتعالى، ممن غفل عن القيام بالحقوق الشرعية، وهذا الإقبال هو باب من أبواب التوبة. لكن حتى يتحقق الإصلاح في أجلى معانيه، هذه التوبة لن تكون عفوية. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوح. التوبة النصوح هي التي تتحقق فيها 4 شروط. هذه الشروط: أولا الإقلاع عن الذنب، ثانيا الندم على ما فعلت من هذه الذنوب والمعاصي والتقصيرات، ثالثا العزم على عدم العودة إلى هذا الذنب ومجاهدة النفس أن لا تعود إلى هذه المعصية، والرابع أن تعيد الحقوق إلى أهلها. ونحن اليوم حينما نتكلم عن الإصلاح على مستوى الأفراد وعلى مستوى الجماعات أو على مستوى المجتمع أو على الدولة، نريد توبة ليست فقط توبة شخصية، إنما نريد توبة المؤسسات، نريد توبة الأنظمة، نريد توبة الحكومات. هذه التوبة التي نحتاجها اليوم لنخرج ليس فقط الفرد، إنما لنخرج المجتمع بأسره من الظلمات إلى النور. هذه التوبة الحقيقية النصوح لا بد تتوفر فيها هذه المعاني: أن تأتي إلى الله سبحانه وتعالى تائبا راغبا في التوبة، وليس تأتي مرغما أو مجاملا أو حياء أو مكرها. لذلك التائبون إلى الله سبحانه وتعالى الصادقون في توبتهم يكونون أو يصعدون أول درجة من سلم الإصلاح الشخصي والإصلاح المجتمعي. هذه الخطوة الأولى. الخطوة الثانية: وآمن. لا بد للتائب إذا أراد أن يصلح نفسه ثم ينطلق في مشروعه الإصلاحي في المجتمع، سواء على مستوى الفرد أو على مستوى الجماعة والمؤسسة، لا بد أن يؤمن إيمانا راسخا صادقا جازما مؤكدا بالله سبحانه وتعالى. لماذا الإيمان؟ لأن التوحيد هو الذي توحيد الله سبحانه وتعالى، التوحيد الخالص، هو الذي يحرر الإنسان من كل القوى التي تؤثر عليه، القوى الأرضية، من كل قوى الظلم والاستبداد والإرهاب والطغيان، كلها سوف يتحرر منها إذا آمن بالله سبحانه وتعالى الإيمان الحق. وهذا الإيمان الحق هو إقرار وتصديق
وعمل بمقتضيات هذا الإيمان. إذن الله سبحانه وتعالى حينما يريد بالمسلم أن يخرج إلى دائرة الإصلاح، أن يتبنى مشروعا إصلاحيا على مستوى نفس الشخص أو على مستوى الأسرة أو على مستوى المجتمع، لا بد أن يؤمن إيمانا جازما ويقينا راسخا بالله سبحانه وتعالى. فالمؤمن هو الذي ممكن أن يبدأ بالإصلاح، لأنه يرتبط بالله سبحانه وتعالى مباشرة من غير أي قوة أخرى تؤثر على خياراته، على مواقفه، على سلوكياته. والشريعة الإسلامية تحدد لنا مصدرين من مصادر التلقي لهذا الإيمان، وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. التلقي هو الطريق النقل الصحيح، ولا سيما في الأمور الغيبية، النقل الصحيح في كتاب الله سبحانه وتعالى وفي السنة الصحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتفكير السليم القائم على الفطرة السليمة. هذا سوف يقود بك إلى الإيمان الراسخ، لأنك سوف تؤمن بالآيات القرآنية وتؤمن بالآيات الكونية، وتفهم السنن التي جاءت في القرآن الكريم والسنن التي جاءت في الكون في امتزاج عظيم، لتكون قويا قادرا على الإصلاح، لأن الإصلاح وراءه تحدي. أما الخطوة الثالثة التي تؤكد عليها الآيات القرآنية: وعمل صالحا، وفي آية وعمل عملا صالحا. العمل هو بداية المشروع الحقيقي، الخطوات الفعلية العملية في مشروع الإصلاح. فالإنسان إذا كان تاب إلى الله سبحانه وتعالى توبة نصوح خالصة صادقة، وبعد ذلك حينما تاب عاد إلى ربه منيبا ومؤمنا ومتيقنا ومتمسكا بكل أركان الإيمان، فإنه بذلك سوف تكون له معونات على الاستمرار في العمل الإصلاحي. لذلك الله عز وجل على لسان أنبيائه كان يؤكد على أنهم يبادرون إلى العمل: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. فإذا إرادة الإصلاح تنطلق إلى مشروع عملي كامل للإنسان لينهض بهذا المشروع في نفسه وفي أسرته وفي المجتمع كله. إذن الإصلاح يقوم على توبة لنخرج من الفساد إلى الصلاح. أي مشروع إصلاحي لن يكتب له النجاح إذا بقي في بيئة فاسدة، وأي أدعياء للإصلاح وهم لا يزالون في دائرة الفساد والإفساد فهؤلاء ليسوا بمصلحين. في نص القرآن الكريم قالوا إنما نحن مصلحون، هذه دعوة. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، وهذه دعوة مردودة. هؤلاء الأدعياء، لأن المصلح حقا هو الذي يغادر دائرة الفساد، سواء كان مسؤولا، سواء كان موظفا، سواء كان مربيا. إذا لم يغادر دائرة الإفساد ودائرة التيه والضياع في مواطن الريبة، فإنه لن يستطيع أن يكون صالحا في نفسه مصلحا في المجتمع. فالمشروع الإصلاحي في القرآن الكريم مشروع واضح جلي يقوم على هذه الخطوات الثلاثة. يا من تبت في رمضان رسخ الإيمان في قلبك، ثم انطلق في الدعوة والعمل للعمل الإصلاحي. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا، اللهم اجعلنا صالحين مصلحين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر لنا وارحمنا، أنت ولينا، نعم الولي ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.